صافي بالنسبة لديك 3 راه كيحل وحدة أخرى مختلفة على اللي في لانونسي. كيفاش؟ واخا أنا نعاود. فهمت على أين 3 كتهضري. هو دار هنا 2 وتماك دار 3 بصح غير غلط. اعتبروا هنايا نشوف كوريجي شنو كاتب بلس 3 ونمشيو مع داكشي اللي كتب البروف. عقلت على هاد داك إيكواسيون 4. وي صافي فهمتك كتبغي. غير غلط في الرقم. عوض هو هنا داير -2 تماك في الكوريجي داير بلس 3. ولا لا أنا نعاود الليلة. عندي ليكواسيون هوموجين حاسبينها ديجا. بلاتي واحد الدقيقة. فوالا حاسبينها ديجا هي هادي. و Y بي خصني نقلب عليها. Y بي تكون كتكتب سو فورم ديال كوس A cos de X plus B sinus de X. أنا عندي Y بي كتساوي A cos X plus 2 sinus X. هي هادي بحال تبوزي Y بي تيكال هادشي هو بوزها F de X. قالك il existe une solution particulière E sur R de la forme X A cos X plus B sin X. مزيان لحد الآن. غادي ندير ليها ديريفي. غادي تخرج ليا شي حاجة بلس 3 هادشي ضرب في هادشي. غنبقى نحسب حتى تخرج نبقى نعمل ندير كوسينوس إكس نضربها في شي حوايج بلس سينوس إكس نضربها في شي حوايج غتعطيني هادشي. صافي غتعطيني هادي غادي ندير لها إيتيكال هادي. غادي ندير لانالوجي. عندي 1 كتساوي هادي باش يكونوا كيتساويو. هادي خصها تكون كتساوي 1 وهادي خصها تكون كتساوي 2. صافي قلبنا على الأ وقلبنا على البي وخرجناها. خرجنا أ خرج لنا 1 sur 10 و بي خرجت لينا هي 7/10. صافي درت 1 sur 10 cos x plus 7 sur 10 sinus x. هذه هي l'équation la solution particulière. صافي مزيان. هذه ما غاديش نديرها. إلا عنده شي سؤال يحطو بيد ما نصاوب هادشي. l'exercice 2. دونك ندوز l'exercice 2 ياك. exercice 2 عندي فيه ما عنديش فيه شي حاجة لي اش كيقول ليها ما سامبل بحال داكشي اللي في l'exercice الأول. عندي واحد الفونكسيون مضروبة في y بريم. الأولى ما كانش عندنا شي حاجة مضروبة في y بريم. هنايا عندي اون فونكسيون مضروبة في y بريم بحال هنا في y بريم ولا في y بحال هنا. المهم عندي y prime plus y est égal à 1 sur 1 plus exponentielle de x. غنحسب l'équation la solution homogène ديالها. غنمشي هدى اسمعي واحد دقيقة. ممكن واحد لا كيسيون؟ وي اسمحي قطعتك. غير باش ما نبعدوش بزاف من ليكزارسيس 1 وصافي. عندي واحد لا كيسيون. انا مفوقش نعملوا ديك الطريقه ديال فارياسيون دو لا كونستانت اللي عملناها اصلا في الاول في السؤال الاول. فوقاش كنبوزيو
y بي كتساوي ديك لا فورمول اللي كتكون مورا ديك ليغاليتي. فهمتيني؟ فهمتك. كيما قلت لكم هنا دابا هذا السكون مومبر غالبا y بي كتكتب سو فورم ديال شي حاجه بحال هكذا، مع فورم شي حاجه بحال هكذا، بحال مثلا السكون مومبر نلقى فيها يمكن نلقى فيها الالين، هنا نلقى فيه واحد البولينوم. فاش كانت عندنا كوسينوس وسينوس غادي نلقاه سو فورم دو كوسينوس وسينوس، فهمتي؟ دونك على حساب y بي على حساب كتكون على حساب السكون مومبر. سي بون. دونك هنايا باش حسبت درت الميثود فارياسيون دو كونستانت. دابا هانتي باش ما تلفيز ليه ديما ديري الميثود فارياسيون دو كونستانت. إلا لقيتي هاديك الكا بريم لقيتي شي حاجة تقدري تانتيغريها صافي كملي، ولكن إلا ما لقيتيش بحال مثلا هنايا درت ميثود فارياسيون دو كونستانت. أنا نملي عليكم شحال لقيت كا بريم كتساوي x au carré moins x plus 1 sur exponentielle 2x. هادي تجيني شويه معنكشه باش نحسب ليها الانتيغرال ديالها. عليها مشيت نيشان بما انه سو فورم دو بولينوم، دونك كتسمعوني بما انه سو فورم دو بولينوم غادي ناخدو سو فورم دو بولينوم حتى هو. هادي لقيت كوسينوس وسينوس اكس